السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي أفكار وبدايات جديدة. يا رب تكونوا جميعا بخير وصحة وسلامة. تحية مني لأهل العراق ومتابعتي الحلوة اللي استفقدتني واستفقدت صوتي. شكرا لك وعلى كومنتك الحلو فرحني. وتحية لأهل العراق، فعلا أهل العراق أهل العزة والكرامة. الله ينصركم ويديم عليكم الأمن والأمان. وعندي متابعة ثانية من أهل العراق، الحياة والمعيشة في تركيا. وعندي طبعا أخت تانية من مصر، وصفة أحلى الأخوات. ربي يديمك النعمة في حياتي، ويا رب يديم الود بيننا أخواتي في الله. وشكرا لك متابعتي من أهل العراق. ربي يدوم عليكم الصحة والأمن والأمان، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وعجينتي اليوم عجينة فطائر سهلة ولذيذة وسريعة جدا واقتصادية. يلا على الطريقة. معايا 2 بيضة، معايا 2 ملعقة خل، معايا ملعقة سكر، معايا ملعقة ملح، 300 ملي ماء دافي، 300 ملي زيت نباتي، معايا ملعقة خميرة يعني يقارب 11 جرام. طبعا هنقلب السوائل. ممكن تعجني في العجانة لو متوفرة عندك، أو ممكن تعجنيها على يدك نفس النتيجة، يعني مفيش فرق، عادي ما تقيدش طبعا، عادي بالمتوفر عندك. أنا متوفرة عندي العجانة، حبيت نريح نفسي. لو أنتم مش متوفرة عندكم عادي فعلا. معايا كيلو دقيق، ما يقارب 7 أكواب ونصف من الدقيق. الكمية هذه بالضبط، مش حتزيدي عليها ولا أي شيء. وأنا العجينة مش هنبيها مش ماسكة واجد، يعني حتشوفوها عجينة رطبة، عجينة هشة جميلة جدا. حنعجن ما يقارب من 10 دقائق. لو عجنتي على يدك طبعا نفس النتيجة، اعجني يعني سبكيها كويس في يدك. أي نوع عجينة، عجينة بيتزا، عجينة فطائر، عجينة خبزة، نجاح العجينة نصفها في العجن، وإن خميرتك تكون كويسة نصفها في العجن. هنخليها تختمر ساعة. هذه بعد اختمارها تشوفوها كيف طرية العجينة وملسة. صراحة عجينة حلوة جدا، حاولوا انكم تجربوها حتحبوها. هنقرصها بالأقراص اللي انتوا تحبوها، بالحجم اللي انتوا تحبوه. يعني حتاخدي سطح وترشي عليه شوية دقيق، وحتقرصيها الأقراص اللي انتوا تحبوها. طبعا الكمية هذه لو مثلا الأقراص صغرتيهن هتطلع لك ما يقارب 60 طرف، لو انتي كبرتي ممكن 40 45 طرف، يعني بالحجم اللي انتوا تحبوه. انا ممكن كبرتهن شوية، وبالحشوات اللي انتوا تحبوها. انا حبيت اني نحشيها طبعا تونة يعني تن، وزيتون، وفلفل حلو الوان كيف ما تحبوا. انا كان متوفر عندي فلفل اللون الاحمر، بس كيف ما انتوا تحبوا. ممكن تحشوها مفروم، ممكن تحشوها دجاج. المهم العجينة هشة وجميلة جدا، وانا معتمدتها في فطائري. يعني نعتمدتها النوع العجينة هذه نعتمدها في فطائري دائما، معتمدتها أنا. طبعا بالتشكيلة اللي انتوا حابينها. أنا خليت القرص، طبعا أنا مش هنضيف زيت. طبعا أي عجينة عندي أنا يعني نفرد فيها بالدقيق، منفردش فيها بالزيت. يعني أنا حطيت التن، ممكن خليت موس، عملت يعني فتحات يعني كشكل بس، وانتوا حرين بالشكل اللي انتوا تحبوه. ممكن تعملوا منها الكرواسون المالح، يعني ناجح جدا. يعني هذه عجينة الكرواسون، عجينة الفطائر، اعتمدوها بجد حلوة جدا. هنكمل بالطريقة هذه. حبيتش نختصر معاكم الفيديو مش تكون التشكيلة واضحة عندكم. شوفوا العجينة منها طرية وحلوة،
يعني على طول يعني لما نفردها مشتة معايا على طول. شوفوا نعمل في فتحات كيف الأشرطة بالموس. وهنكمل الكمية بالطريقة هذه. طبعا هنحضر طاجين. طبعا أنا ما دهنتلاش أي نوع من زيت لأن العجينة فيها كمية وفيرة من الزيت 300 ملي. طبعا ما دهنتش أي نوع زيت في الطاجين. لو طاجينك يلصق عرفتي ادهني زيت أو حطي دقيق، بس أنا ما حطيتش أي نوع زيت. دهنت وجه الفطائر بصفار البيضة، هيعطيها لمعان وشكل حلو. سخنة طبعا هتطيبيها في الفرن على حرارة درجة 200. خدت معايا أقل من 10 دقائق. طبعا ولعتها من فوق ومن تحت عادي. رشيت عليها حبة البركة وسمسم. كشكل وانتوا شكلوا كيف ما تحبوا والحشوات كيف ما تحبوها، بس أهم شي العجينة إن هي حلوة وهشة. وانتوا الحشوات كيف ما تحبوا، الشكل انتوا تحبوه. هذه عجينة الفطائر وعجينة الكرواسون نفس الشي. إن شاء الله هتحبوها، وحاولوا انكم تجربوها. طبعا من فضل منيسة أمرا انكم تشاركولي الفيديو. ولو أول مرة تشوفوا قناتي لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ولا تنسوني باللايك والشير والكومنت الحلو يشجعني على الاستمرارية. وبإذن الله في تجديد حلو على القناة، وإن شاء الله حيكون في تغيير شوية على رمضان بإذن الله حتحبوه. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ومع السلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.